الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله طيبين. وياكم اخوكم مقتدى من قناة ايلامكس 996. طبعا اليوم شلون راح تستخدم سكنك ماينكرافت 90.15.0. طبعا اول شي راح تستخدم هذا البرنامج، تدخل عليه، تلقى بجوجل بلاي. هاي الاسم هنا، هاي هنا اسمه، اخذوه وتلقونه بجوجل بلاي والابتويد وانواع البرامج. فندخل ثاني وحدة، فتختار ماينكرافت ثاني وحدة، فمكتوب اي ست هنا هم مكتوب skin، فأخير وحدة نختارها، فنختار هاي. فتختار، طبعا أنا مختار skin، راح أسوي لكم شلون راح يطلع لك هيجي. تضغط على هذا ال skin، راح تعطيه هاي هنا، هاي الأخيرة منه، هاي اللي هنا الأخيرة راح تختارها. فانحفظت، تعطي هاي اللي هنا، فتنتظر إذا النت قوي، ننتظر حد ما يتحمل. فبعد ما تحمل إذا النت قوي، بس يتحمل وارجع لكم. فتحمل هسه، فشو اسوي؟ تخرج، فتمسح ماينكرافت، هسه نمسحها، فتمسح ماينكرافت و ترجع على البرنامج، تعطي هاي بالنص، راح يطلع لك ماينكرافت، فتحملها، وبعد ال skin راح يشتغل عندك وراح يبقى يمك. فهي هاي الطريقة يا شباب، فإن شاء الله توصلون اللايكات هواي، وإن شاء الله تشتركون هواي، وإن شاء الله توصلون أكثر مشتركين. طبعا انتو همين مشتركين، وباعتبار انتو همين من يمي من القناة. يلا بس راح اشوفكم ال skin شلون اتحمل، وان شاء الله مو skin المضبوط، احلى skin شفته وصار سنين، وراح الون مالته واسوي شوي منه يصير حلو. خل تتحمل ماينكرافت هسه، طبعا 3 دقايق صارت تحملت ماينكرافت. فنروح نرجع اطلع من البرنامج، فتدخل على ماينكرافت. تحملت ماينكرافت، ومثل ما يشوفون ال skin تحمل، بس مثل أليكس يصير، وهو هذا ال skin الأصلي اختاريته من الساعة. طبعا حلو اختاريته، بس كتبوا skin ماينكرافت على المتصفح راح يطلع لكم، فتختارون أول خيار راح يطلع لكم سكنات تختارونها، فراح يطلع لك تصميم ال skin تريد تصمم بيه شي حلو، لو اكو سهم جوه فراح تختاره. هسه مثل ما تشوفون ال skin اختاريته.